سلام من الله عليكم متابعي قناة أسرار حول العالم. أغلى شجرة عيد ميلاد في العالم موجودة في فندق ماربل كيمبينسكي في إسبانيا، وبلغت قيمة هذه الشجرة المذهلة 11 مليون جنيه استرليني. تتنافس الكثير من الأماكن حول العالم للحصول على أجمل شجرة لأعياد الميلاد، إلا أن أحد الفنادق في إسبانيا حسم هذا السباق لصالحه، وذلك بعمل أغلى شجرة كريسماس على الإطلاق. فبدلا من استخدام الكرات الذهبية والملونة، استخدم القائمون على الفندق قطعا من الألماس والأحجار الكريمة مثل الياقوت والألماس الأحمر البيضاوي، وعلامات تجارية مصنوعة من الألماس لأشهر الماركات العالمية منها بلوغاري وشانيل وكارتر. الشجرة وضعت عليها أيضا بعض القطع الصالحة للأكل مثل بيض النعام وقطع صغيرة من الكيك، لتكون في النهاية قطعة فنية مذهلة ومكلفة بدرجة لا تصدق. الشجرة من تصميم الفنان ديبي وينجهام، وقد استخدمت أكثر من 500 قطعة مميزة لتزيين أغلى شجرة عيد ميلاد في العالم، حيث أضافت عملات نقدية متنوعة منها اليورو وقطعة من الذهب الخالص، بجانب بعض أنواع الشوكولاتة الفاخرة، واستوحت فكرة الشجرة من ريش الطاووس، وكانت النتيجة النهائية عجيبة. يتزامن التصميم الفريد لشجرة عيد الميلاد في الفندق مع الاحتفال بمرور 20 عاما على تأسيسه، وسيتم عمل حفل كبير يمكن لأي شخص المشاركة فيه مقابل 2000 يورو تقريبا، حيث تتاح الفرصة للحضور للحصول على قطعة ماسية من الشجرة، أي شجرة عيد الميلاد، بجانب عشاء فاخر وإطلالة ساحرة. والجدير بالذكر أن دبي سنة 2019 كانت صاحبة أغلى شجرة عيد ميلاد في العالم، وبلغت قيمتها 6.9 مليون جنيه استرليني. نشكركم أصدقائنا الكرام على المتابعة والاهتمام. لا تنسوا دعمنا بضغط زر الإعجاب على الفيديو والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد ومفيد في العالم.